عليكم السلام أحبتي. أهلا وسهلا بكم في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1099، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، والمبدأ الخامس السلام، الإسلام دين السلام. وفي استعراض لسورة التوبة والآية 28، آية مهمة جدا: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ديت صفات خاتم النبيين محمد عليه السلام، وديت من أعظم المديح له، الآية دي والآية اللي هي في سورة المزمل: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه إلى آخر الآية. الآية ديت طبعا من أواخر ما نزل، وربنا يقول لقد جاءكم رسول من أنفسكم. هنقف مع كل فقرة من هذه الآية. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. أنا أتذكر أن واحد شيخ زمان، وإحنا كنا في الأزهر الإعدادي أو في الثانوي مش فاكر، فبقول بيتفلسف، يعني بيقول لك: وهناك رواية في يعني اللي هو الروايات اللي هم تطعن في القرآن الكريم، يقول لقد جاءكم رسول من أنفسكم، يعني من أحسنكم. طبعا ده كله في إطار تحريف القرآن الكريم ليه، يعني تفخيم وتقديس النبي، مع أن النبي محمد عليه السلام لا يحتاج إلى هذا، يكفيه ما جاء فيه في القرآن الكريم. لكن بقى دول بيحرفوا نطق القرآن الكريم، أقول لك رواه حفصة عن بتاع، عن زفت، عن طين، عن حزن. لا، هو لقد جاءكم رسول من أنفسكم، وده اللي جاء: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ودي في سورة البقرة: هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياتي ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ده سورة الجمعة: بعث في الأمين رسولا منهم يعني من أنفسهم. وفي سورة يونس برضو الآية 2: أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم. فكلمة منهم أو من أنفسكم أو من أنفسهم ده معناه منكم. احنا ما جبناش لكم واحد من أيسلندا ولا واحد من أمريكا الجنوبية ولا واحد من الصين، لا، ده واحد منكم وبلسانكم. فهذا معنى لقد جاءكم رسول من أنفسكم. بعد كده: عزيز عليه ما عنتم، يعني يعز عليه أن تقعوا في العنت. العنت له كم معنى في اللسان العربي وفي مصطلحات القرآن الكريم. العنت تأتي بمعنى الزنا في قوله تعالى: ذلك لمن خشي العنت منكم، يعني في تشريع الزواج بالأمة، إن ممكن تتزوجها وممكن أنت بقى تصبر، وأن تصبروا خير لكم. فالعنت لذلك لمن خشى العنت منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. 25. فالعنت هنا بمعنى الزنا. العنت يأتي بمعنى الإجبار: يومئذ، ده في سورة طه: يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة عنده إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا، اللي هي شفاعة الملائكة الأعمال. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت يعني خضعت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلم. الآية 111 من سورة طه. فالعنت هنا بمعنى الإجبار، لأن إحنا يوم القيامة نحن سنكون مجبرين. يقول لك يعني: ونفخ في الصور ووضع الكتاب وجيء بالنبيين وسيق الذين كفروا، كله مبني المجهول، مش حد بيقدر يعني ما بيقدرش يتصرف زي ما هو عايز. فعنت الوجوه يعني أجبرت على أن تخضع للحي القيوم جل وعلا. العنت يأتي بمعنى المشقة، وده اللي هو يعني عزيز عليه ما عنتم، يعني هو يعز عليه أن تقعوا في مشقة أو في إصر.
ربنا سبحانه وتعالى جعل الدين يسرا، وقال ولو شاء الله لأعنتكم، يعني لا يعمل لكم الدين صعب. ونحن سنتعرض بقى في موضوع يعني من ضمن مقاصد الشريعة هنتعرض لموضوع التخفيف والرحمة فيما بعد يعني. وربنا سبحانه وتعالى قال يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا، الآية 28. ولو شاء الله لعنتكم، ربنا لم يشأ أن يجعل عليكم عنة، لأنه يريد جل وعلا أن يخفف عنكم، دي الآية 28 من سورة النساء. الذين يريدون العنة والمشقة للمؤمنين هم المنافقون، وده اللي ربنا قال يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم، يعني يحبوا قوي ان تقع عليكم مصائب. وربنا قال سبحانه وتعالى عن خاتم النبيين واعلموا ان يخاطب المؤمنين واعلموا ان فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم، لو هو هيسمع كلام في كل حاجه هتقعوا في العنت. فاذا بقى العنت يعني عزيز عليه ما عنتم، يعني يعز عليه السلام ان تقعوا في العنت. ليه؟ قال لك يعني عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. اذا كلمه معنى حريص برضه بتفسر عزيز عليه ما عنتم، يعني حريص على ان تهتدوا. وكان من حرصه جل وعلا حتى على المنافقين وعلى الكافرين هم يهتدوا، ان هو كان يعني بيزعل قوي، يعني بيزعل لو كفروا، يعني ربنا قال يعني لا يحزنك الذين يسرعون في الكفر. فربنا قال له ان تحرص على هداهم فان الله لا يهدي من يضل، يعني اذا كنت انت حريص على هداهم فان الذي يضل الناس ده ربنا عمره ما يهديه ابدا، فريح دماغك يعني. وربنا قال له فلعلك باخع نفسك على اثرهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا، يعني انت هتهلك نفسك اسفا على اللي هم مش بيؤمنوا بهذا الحديث اللي هو حديث الله في القران. وده طبعا الجماعه اللي بيؤمنوا بحديث البخاري وكذا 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 برضه احنا نقول لا تهلك نفسك عليه اسفا، هم احرار، هم اختاروا ان يؤمنوا بالبخاري وغيره الى اخره. وربنا قال في سورة فاطر الآية 8 أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. فإذا النبي عليه السلام كان حريصا على أن يهتدي الناس، ولكن هذا ليس بيده لأن الهداية مسؤولية شخصية. بعد كده ربنا قال بالمؤمنين رؤوف رحيم، والنبي محمد كان رحيما بالمؤمنين، وده اللي في الآية بالمؤمنين رؤوف رحيم، وده اللي جاء في الآية 61 من سورة التوبة أيضا. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول عن المنافقين ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، يعني أذني، يعني يقعد يسمع ده ويسمع ده، يستكثرون النبي يستشير كل الناس. دول طبعا منافقين كان في وقت من الأوقات هم أصحاب الحل والعقد، فليه نفسهم في دولة الإسلام إن في سواسية كل الناس زي بعضهم، فابتدوا يهاجموا النبي ويقول لك يؤذون النبي ويقولون هو أذن. فربنا سبحانه وتعالى يرد عليهم يقول أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين. قلنا الإيمان بالله اللي هو الاعتقاد، الإيمان للمؤمنين يعني أن يثق بهم ويطمئن إليهم. وقال لك ورحمة للذين آمنوا منكم، فهو عليه السلام كان رحمة للذين آمنوا الناس المؤمنين اللي حواليه. وبالرسالة القرآنية بعد موته يظل الرسالة القرآنية والقرآن رحمة للعالمين. الآية 107 من سورة الأنبياء وما أرسلناك بالقرآن إلا رحمة للعالمين، فالقرآن رحمة للعالمين لمن شاء أن يهتدي بها. أهلا وسهلا بكم حبايبي برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وموقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك وعليكم السلام.